رادت تشتغل علي. شو؟ امي. اي. رادت تشتغل علي، فما قبلت اني. شنو تشتغل عليك؟ يعني تطلعني، ما قبلت. رجعت بيت عمامي، عمامي قال، عمي الصغير قال انا متبري منك ما اريدك. طلعت رحت بيت عمي الكبير. ابوك وين؟ ابوي شهيد. تمام. اي، رحت بيت عمي، بيت عمي ضغوطات علي، مصرف ماكو، مو هالقد. قمت طلعت من عندهم. وين رحتي؟ رحت للنجف، من نجف كربلاء، بعدين اجيت ببغداد. شنو صار هنا وياك ببغداد من اجيتي؟ اول ما اجيت عرفت على واحد اسمه عقيل، قال لي شو تسوي هنا؟ قلت له اريد مكان بس يصير الصبح ارجع لاهلي. رح وداني بيتهم، لقيت امه موجودة بالبيت، رحت يم امه ظليت عندها. بعد من شافتني قعدت من النوم، شافتني قالت منين؟ قلت لها طلعت من اهلي وجيت هنا، بس اصير الصبح اطلع معكم.